عندما يبدأ الفنان المصري القديم في التفاصيل الصغيرة، تفاصيل من جدارية في مقبرة منن بمنطقة شيخ عبد القرنة بالبر الغربي بالأقصر، وهو كاتب الحقول في مصر العليا والسفلى والمسؤول عن السجلات الملكية نهاية عهد الملك تحتمس الرابع وأوائل عهد أمنحتب الثالث خلال الدولة الحديثة. الأسرة الثامنة عشر حوالي 1400 قبل الميلاد. وفي هذا المشهد نرى حصاد القمح تحت إشراف منن ونشاهد رجلين يحملان سلة كبيرة منتفخة وتفيض بالمحصول معلقة من عمود يرتكز على أكتافهما. والجميل هنا نشاهد تحت السلة فتاتان قاعدين للسقط واللقطة وتجمعان سنابل القمح اللي سقطت على الأرض، بينما يجلس آخر لأخذ قسط من الراحة.